السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الاخوان جبنا لكم واحد السليعه، اللهم بارك، باثمنه مناسبه. جبنا لكم هاد ال circuleur، ها هي فينا ال circuleur mini 45 على جوج جوايه، راه d'origine ديال المانيا. وجبنا لكم هاد الطبلة ديال التشراح، هذه عندها الموتور دينامو ماشي شربونات. بالنسبة لهاد ال circuleur، عفوا ما قلت لكمش الثمن ديالها، هذه الثمن ديالها غير 750 درهم. وبالنسبة لهاد الطبلة هذه حتى هي 750 درهم، عندها الموتور دينامو. سمعوا النغمة ديالها، ها انتم الاخوان، ما فيهاش كاع الصداع. بالنسبة لهاد الطبلة العبار ديالها 40 سنتيم على 40 سنتيم وفيها ال disque carbure. وكاين هذا المنشار، هذا عنده الموتور حتى هو دينامو ماشي شربونات، اللهم بارك، ما فيش الصداع. بالنسبة للعبار ديالو 60 سنتيم على العلو شي 50 سنتيم. هذا الثمن ديالو غير 980 درهم، حتى هو رحنا دايرين فيه promotion. المهم الاخوان اللي بغى شي حاجة مرحبا به. وجبنا لكم الاخوان هاد ال circuleur، الله يبارك، عندها الموتور دينامو ماشي شربونات. ها انتم سمعوا النغمة ديالها، راها en marche، ما فيهاش الصداع، كتقطع من الفوق وكتقطع من التحت. بالنسبة للثمن ديالها راه فيها promotion غير 2550 درهم. بالنسبة لل disque ديالها الاخوان راه 250، وبالنسبة للموتور ديالها راه كيخدم غير ب 220. المهم اللي بغاها مرحبا به. وكاين هاد l'aspirateur، راه دايرين فيها promotion الاخوان، الثمن ديالها غير 490 درهم، الله يبارك، راه original ديال المانيا.